حي على الفلاح. إنه لا يذل من هو عليه ولا يعز من عاديه. تباركت ربنا وتعالي. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف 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 مرضانا ومرضى المؤمنين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا ورقاب والدينا وأزواجنا وذرياتنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا ورقاب والدينا وأزواجنا وذرياتنا من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن قلوبنا لتحزن، وإن عيوننا لتدمع، وإن على فراق حبيبنا وجابرنا لمحزون. اللهم اغفر لجابر، اللهم اغفر لجابر، اللهم اغفر لجابر. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، أكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من عذاب جهنم، وأعوذ بك من عذاب جهنم، وأعوذ بك من عذاب جهنم، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المسيح
المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعاء. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم تقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا قيامنا. اللهم تقبل منا دعاءنا. اللهم تقبل منا صلاتنا. اللهم تقبل منا صلاتنا. اللهم تقبل منا صلاتنا. اللهم تقبل منا ركوعنا. اللهم تقبل منا سجودنا. اللهم تقبل منا سجودنا. اللهم تقبل منا سجودنا. اللهم تقبل منا وتلاوة القرآن. وتلاوة القرآن. وتلاوة القرآن. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي. إلا أنت فاغفر لي. إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاء. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
على نعمة التوبة الحمد لله على نعمة العفو اللهم إنا نسألك الحياة مع القرآن اللهم إنا نسألك الحياة مع القرآن اللهم إنا نسألك الحياة مع القرآن اللهم اجعلنا محبة القرآن اللهم اجعلنا محبة القرآن اللهم اجعلنا محبة القرآن اللهم ارزقنا محبة القرآن إلهنا من كل إخواننا المسلمين في بلاد الشام إلهنا من كل إخواننا المسلمين في بلاد الشام اللهم انصر إخواننا المسلمين في بلاد الشام اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين اللهم انصر المسلمين في حلب وفي مصر وفي يمن وفي العراق وفي مصر وفي ميانمار وفي أفغانستان وفي كل بلاد اللهم انصر الإسلام والمسلمين في الكشمير اللهم انصر الإسلام والمسلمين في الكشمير اللهم انصر المسلمين والمجاهدين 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 في كل مكان وفي كل الزمان اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربنا رب العزة عما